اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بسم الله الرحمن الرحيم لا بأس طهور إن شاء الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت هو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت هو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الله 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 ربي لا أشرك به شيئا الله ربي لا أشرك به شيئا الله ربي لا أشرك به شيئا بسم الله الرحمن الرحيم يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين واصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاؤك أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو علمته أحدا من خلقك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني والدنيا وأهلي ومالي اللهم استر عورتي ومن روعتي اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن الشمال ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي اللهم أبطل كل سحر أينما كانت وكيفما كانت اللهم بارك عليه واذهب عنه حر العين وبردها وواصبها اللهم أبطل كل سحر أينما كانت وكيفما كانت اللهم اشف عبدك ينكأ لك عدوا أو يمشي لك إلى صلاة اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بسم الله الرحمن الرحيم لا بأس طهور إن شاء الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت هو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت هو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الله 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 الله
الله الله ربي لا أشرك به شيئا الله ربي لا أشرك به شيئا الله الله ربي لا أشرك به شيئا بسم الله الرحمن الرحيم يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاؤك أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو علمته أحدا من خلقك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني والدنيا وأهلي ومالي اللهم استر عورتي ومن روعتي اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن الشمال ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي اللهم أبطل كل سحر أينما كانت وكيفما كانت اللهم بارك عليه واذهب عنه حر العين وبردها وواصبها اللهم أبطل كل سحر أينما كانت وكيفما كانت اللهم اشف عبدك ينكأ لك عدوا أو يمشي لك إلى صلاة اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني